السلام عليكم خوتي، صباح البرد يا اخي، هادشي صباح السم ديال البرد. السلام عليكم، تحية لكم، كل احتراماتي لكم الجماهير الزويونه. كنتمنى من الله يدخل عليكم هاد العواشر وهاد رمضان بالخير وعلى خير ان شاء الله بحول الله. يا ربي يا ربي يدخل على كل مسلم وكل واحد مسكين قلبه زوين وصافي. احتراماتي لكم. جيت نوصل واحد ال message، جيت نوصلو للجماهير الزوينة، الجماهير اللي كتعرف بينها وبين الله. اول حاجة شنو طاح لي من يدي، الجماهير اللي كتعرف اللي بينها وبين الله سبحانه وتعالى. المهم ما عليناش ندخلوا في الموضوع. خوتي، محتوى الشجون اللي كتفرجوا فيها هاد الايامات هادي، بعض الاشخاص، ياك بعض الاشخاص راكم كتشوفوهم بعينيكم. الحمد لله حنا كنفيقوا مطهرين بخير، وهذاك الجامع راه هو ربي فوقنا شاهد علينا، كله كيتحاسب مع الله. الله يسهل عليه، اللي بغى يدير يدير، يشرب، بغى يسكر، قاع كيتقرقبوا الليل، بنادم عيني مقلوبين مكاوي كيسان بالعلاء عليك قدام بنادم. يعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يعوذ بالله. على محتوى الشجون نصيحة للشباب وعبرة، كي بغيت نقول لا يعوذ بالله، ما عرفتش كيفاش غنقول لا. عاد بنادم كيقول لك انا مدوز 40 عام ديال الحبس، 60 عام ديال الحبس، 100 عام ديال الحبس. كنتي كتصايب لهم الكريات في الحبس، انت كتسودي الكريات. حتى هو السودور اللي طاكا باش الطباشير اللي كان كيضرب المدير. شوف الحبس اخويا، نتوما مجرمين، نتوما ما كنتوش كخوتي، نتوما كنتو مجرمين على هذا الحساب هذا، كنتو فاتين الاجرام، باقي فيكم الدم ديال المجرمين باقي فيكم والله العلي العظيم. اول حاجة خالتي اختي رمضان شحال باقي له؟ ياك الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. رمضان عرفتو فوكاش، لا الاربع ولا الخميس. رمضان الاربع ولا الخميس اصاحبي. الناس كتعاطى، الناس كتصوم، الناس كدير، الناس كدير، الله يعاونك. انا كنهضر مع واحد الجيل، واحد الناس خوتي، هذيك هي ماشي محتوى الشجون الحقيقية. تهرس هذا المحتوى، لا لا لا، حنا ماشي كنا اخويا بحال هذيك الحالة، لا لا، حنا كنريحو مطهرين ملكين اخويا بخير الحمد لله. هو هذاك احتراماتي لكم وسمحوا لي، وحتى واحد ما يتقلق مني بهذا الموضوع هذا. هذا موضوع زويون، هذا موضوع يعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يعوذ. حتى حنا راه ما خلينا ما درنا، حتى حنا ما خلينا ما درنا، راه باقي غير خطوة. رمضان، سيدنا رمضان، عرفتي شنو هو سيدنا رمضان؟ عرفتي شنو هو سيدنا رمضان؟ سيدنا رمضان سيد شهر الغفران، هو الشهر اللي طاح فيه القرآن، اللي وصل الرسول صلى الله عليه وسلم الاسلام وهذا الشيء، وهذا القران هو اللي جا منه هذا العلم، وجا منه هذا الدمياطي، وجا منه هذا الشيء، هو القران. كلشي خرج من القران، العلم كامل، حتى التليفون اللي كنهضروا فيه سبحان الله، كلشي علم باقي يلاه شي شوية. سبحان الله العلي العظيم، ما قدروش، ما عطلعوش من الصراحة عندكم. الله كيشوف فيكم بان نتوما كذابه، نتوما كفارة بالله، كيشوف فيكم كطلعوا وتبقاو تعيقوا وديروها وكديرها وديرها. واحد بعدا كيديرها قدام التلفازه بالعلالي، واحد بالليل القراعي البارح كيتقرقبوا الدريات. يا صديقي ما يشرفنيش الشرف ديالي نكون معكم في هذا المحتوى الشجون. ندابز، نتكلاشا، نسب، نتساب، ندير اي حاجه. شي حويجات ديال الله سبحانه وتعالى اللي كيعصيو الله، حويجات اللي كيعصيو الله خصك تبعد منهم. نتوما ما بعدتم الله سبحانه وتعالى، ما بعدتم القران، حرفتوه حتى هو، سبيتوه عبر القالب، ما بعدتم حتى شي حاجه. بغيتوش تبعدوا مني انا، بعدوا ولا مني ما تبعدوش. انا سبحان الله مطهر نقي، دايرين بيا الملائكه. انت مسخ معنن، دايرين بيك الشياطين. عارف هذيك ديال الحرب، انت ما تعرفش، نتوما بعدك شي وحدين ما يعرفوش هادشي هذا. عارف الحرب اللي دخلت فيها الملائكة ما كيغلبها حتى واحد. يعني الملائكة كتدخل في الحرب وكتحارب الملائكة، ما كيغلبها حتى شي واحد. سبحان الله العلي العظيم. واه على ديكور كي داير. دابا انا راه ماشي فقير هاد الصباح هذا، عاجت نعبر. يا المقلقين، يا الموسخين، يا المدكين، حياتكم حقيقية وكتنوضوا تبقاو تهضر. راك انت ماشي مودك، راك انت فيك الدود، دود دود بلا الدود اللي فيك الدود فيك. كاين الدود كيسايلنا كاملين في القبر، ولكن انت معاك الدود في الدنيا. كيقول لك كله غيمشي للقبر بوحدو. لا، وحنا كنشوفوا في حروبات، كنشوفوا في فيضانات، كنشوفوا بزاف د الحوايج كيدفنوا الناس مع بعضياتهم، هاك كيجمعوهم كيديروهم في شي كفن بيض طويل وكيحطوهم، وكتجي الهمهامه وكتقلب عليهم التراب. كاين اللي ما كيمشيش شاف هذاك الكفن كاع، كيضربوا الطوبيس ولا كضربوا شي لعبه كيتشتت، ما عندهم ما يجمعوا فيه. يا ربي السلامة. كاين اللي كيديه البحر، فهمتيني؟ الحساب كاين، ماشي كله كيمشي للقبر بوحدو، الحساب كاين والعذاب كاين. شطح، سكر، عيش الحياة، تور، خرج قريناتك، طردق عويناتك في المشوشر وتور تسيفو، فهمتيني؟ راه ماشي live، ها فيديو هذا نشطات ليا نهضر في هاد الصباح، ماشي من حقي نهضر. وعندك تقرص مني شي واحد، راه هضرت المعقوليه هادي. كونوا رجال، كونوا رجال. راه المرا قالت لكم باقي رمضان خميس ولا الاربع، سمعتيها؟ نعاود نسولو لكم شي واحد اخر عاوتاني. فوقاش رمضان اخويا؟ الله يرحم ميمتك، رمضان سمعت اش بقالو؟ ما بقالو والو. معاك راه رمضان حنا فيه. بنادم باقي كيشرب، كيطرطق الكيسان وباقي. شنو هادشي هذا؟ واش هادشي؟ تخرجوا لنا نتوما على دموع حتى هو الموسخين الحقيقيين. ها دوي، ما عرفتش كيفاش نهضر معاكم انا. غتنوضوا تخرجوا عينيكم وتطرطروا علينا، كيضرني الحال. واحد الناس كتفرج فيكم كتسبنا حنا معاكم، كتفرج فيكم هذيك الناس كيتفرجوا فيكم كيسبونا حنا معاكم. طبيعة الحال يسبونا، يقول شو داير امهم هادو وجوه الحبس هادو، وجوه الحبس هادو ما خصهمش يلقاو حتى في الزنقة هادو. محكور ربي كيعتقلهم هادو، محكور ربي كيدوزو عيد ورمضان في الحبس هادو. حالتهم شوفوا حالتهم كي غايدير دابا هذا. ها انت شوفوا حالته كي دايرة، كي غايدير في الحبس هذا. يصبر، يصبرش بزاف ديال الحوايج، يسب الله، يسب بنادم، يسب. المهم انا صبحت معصب، ربعات الناس على اللايفات البارح كلشي سكران. شنو هادشي هذا صاحبي؟ شنو هادشي هذا؟ شنو هادشي هذا؟ شنو كتعطيو، كتعاودوا لنا فهم؟ تا سكران وكتعاود شنو القصص تعاود لنا وتكذب وتخلط. سيروا اصاحبي كتكذبوا على رياسكم اصاحبي. الله سبحانه وتعالى علو عالم على بلادي. صافي راه انت كتهضر عارف شي واحد اخر، ولكن ربي عارف كتكذب. كتكذب، كذوب حرام، كتكذبوا، عندكم الكذوب. بعداك شوف، كنحترم واحد خيي اللي فمو في قلبه ويعاود الراس. انا كنقولها كله غيمشي لقبره، كله غيمشي بحالو. سمحوا لي يا خويا، انا راه درت هاد الفيديو كنخاف من الله شي وحدين يتقلقوا مني. يتقلقوا يتقلقوا، ما قلتش غير كلام الخير. انا درت هذا الفيديو كنتمنى من الله شي وحدين يتردعوا ويتقرصوا، ماشي يتردعوا مني، يتردعوا من الله ويتقرصوا شي شوية في هذا الفيديو هذا ويستوبيو، ستوبي شي شويه، دير stop. ياك انت كتعاود الناس القصص وعندك وكتفهم في الدنيا ومدوز وكذا، علاش اخويا باقي كتسكر علينا؟ من انت مدوز في الدنيا وغتعاود لينا، اش غتعاود لينا؟ اش غتعاود لنا يا شيطان؟ حنا نجيبو الشيطان نحطوه قدامنا ونبقاو مقابلين معاه كنتفرجوا فيه كيعاود لينا اخيال الشياطينيه، اعمال شياطينيه، العقل الشيطان. تخلطتي شربتي الشراب صافي العقل مشى. وعلاش حرم الشراب اصاحبي؟ واش مريض ولا مال؟ علاش حرموا في الدنيا ومحللوا في الجنة؟ كاع عقلك مشى، كاع الكلام اللي كتخرج عا كلام الشياطين وكلام كذوب وكلام والو. الحمد لله ما كتسمعهاش في live ولا استغفر الله، يعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نتمنى من الله هاد النصيحة ديال حاشا باش نكونوا فقي نصلى بعباد الله كيطلع يأذن ديال هاد البشر هذا، هاد الانسان اللي قدامكم نبيل مشوشر بشر حاشا. نتمنى من الله اخوتي الكلام اللي غادي نقول لكم الاخر، الله يعفو عليكم، الله يعفو عليكم، الله يعفو عليكم اخوتي. مزيان هضرت معكم زويون هاد الهضرة، ما قلت لكم حتى شي لعبه خايبة، قلت لكم الله يعفو عليكم ما تقلقوش مني اللي باقي فيه هاد الحالة. نكملوا الموضوع ديالنا، حنا 10 دقيقة كمل 20 دقيقة. واحد الكلب واحد الموسخ، واحد الكلب واحد الموسخ عايش في البرازيل، عايش في البرازيل هذاك الكلب الموسخ. المهم ما علينا، احنا باقيين كنهضروا فيه. هذاك خيي مشى للبرازيل، كان عسكري مشى للبرازيل، دابا دار قاله طلع خائن الوطن. هذاك كنقول له انا خائن الوطن، حيت داك الشيء هذاك الشيء اللي دار هو ما درتوش انا اللي ضارب كونديره ديال الحبس ما درتوش. هذا اللجوء السياسي والانساني وهذا الشيء تعرض علينا، تعرض علينا حنا في الدول ديال الناس، حنا تعرض علينا وهضرنا معاهم ووصلنا ومخارط مع الهلال الاحمر. الا بنادم كيعرف شنو هو الهلال الاحمر، انا مخارط معاه، مطبوعة السمية ديالي في الهلال الاحمر. تعرف الهلال الاحمر شنو هو؟ وهاد قويلبات ديال اللجوء السياسي والانساني خائن الوطن ديالك. الوطن ما كيتخانش بالله، عطا الله هاد التراب، هاد الكياس، هاد الكياس ديال هاد الارض هادي الكياس ديال هاد الارض المغربية ما كيتباع ما كيتشرى ما كيتعاود. طلعتي مشيتي للبرازيل ما عرفت شنو سماك الله، ما محسنش ليا الشرف نسمع سميت الكلب اللي ولدك. مشيتي تستاجي، مشيتي الصحراء دخلوك كتخدم عسكري. مالك العسكري مالك صاحبك خدام في الصالون دوي راه عسكر هذاك. واش خدام تا كوافور بغات شي حتى 12 راه العسكر، راه سميتو العسكر. واش كتعرف شنو هي كلمة العسكر ولا ما كتعرفهاش؟ تكون هو الفنان القناوي، هو خرج من العسكر كيغني على العسكر السولات العيبات، محترم الوطن ديالو. حتى غنى على شي حويجات محترم وطنو. انت مشيتي للبرازيل كتعاود لنا حنا على الخابات اللي دايرة وكذا. كاينه شي بلاد ما فيهاش الخابات؟ دوي معايا، كاينه شي بلاد ما فيهاش الخابات؟ ها والسعودية راه كيضربوا فيها الطاسه والقرطاسه وفيها ما عرفت شنو. ها عاصمة المسلمين السعودية، عاصمة الاسلام السعودية. ها انت لا تمشي دابا طالع تما كاين ولابس التريه وحاط التريه وكتعاود. انت عسكري، انت عمريوان، انت كنتي في هنايا كنتي عمريوان هنايا، ماشي عسكري، ماشي هما دوك العسكر. لا العسكري والله يمدي منه النبش عسكري، والله لا عاود لك على الوطن ديالو، والله لا عاود لك على داك السلاح ديالو كي كيتشد، والله لا عاود لك عليه. صافي ما قديتيش خرج سير دير لك بيعه وشريه، سير دير بطاطا داك. انت ما قديتيش على العسكر حيت انت ماشي راجل. طلعتي مشيتي للبرازيل طحتي كتسب لنا هنايا في الوطن ديالنا. البارح شاري PC وكرسي عاجبك الحال، حنا راه كنريحوها فوق الداس فوق شي terrain فوق. شو اللي كنهضر معاك انا بعدا؟ شوف عاد نشري PC باش تفهمني الناس. شوف العواد هاد ال dépôt راه فين كيتكيفوا بالليل. ها شوف شوف فين كنهضر معاك. عاد نشري PC، message واصل بلا PC. دابا عرفتي اش غدير انت؟ فكرتيني، احتراما شي الدراري اللي عاودت عليهم الاولين ولا اللي قلت لهم بغاو يفهموا ولا يفهموا ولا ما يفهموش، يعاودوا لراسهم. انت غندور عندك، انت في البرازيل، انا غنصيفط امك للمكسيك، ياك؟ انا غنصيفطك للمكسيك. البرازيل اش فيها يا ود المقطعه؟ حرية التعبير، حرية التعبير، ناري دبرتوا عليها المغاربه. حرية التعبير، اش غتعبر؟ اش عندك ما تعبر؟ انت بحال المراه، شكون اللي كيتفرج فيك انت؟ شكون اللي عايز يتفرج فيك؟ يلا، شكون اللي عايز يتفرج فيك؟ خائن الوطن انت. ملي تدخل الوطن تقدر تدخل الغاشي على مرتك، تدخل صاحبك معاك على مرتك كاع، تنوض تجيب السخره وتخليه مع مرتك. يا هذيك راه داركم بحال الدولة ديالكم، بحال بحال. انت خائن الوطن انت. غنمشي دابا نقضي الشغيلات ديالي وكذا وغنجي لك، غيقولوا لي السمية ديالك وغنجي نوريك، تمشي للبرازيل وغتعاود علينا المغرب. المهم هاد الصباح سمحوا لي، صبح فيا شي شوية ديال هذاك الشيء. وغنتفرج في الفيديو كيفاش طلع، ما عجبنيش، ولكن الحاجة اللي تقدر تكون ما عجبتنيش انا تقدر تكون عجبت الجمهور. احتراماتي لكم، الله يحفظكم.